عسلامة ومرحبا بكم في اللابو 1. أول حاجة باش نشوفوها مع بعضنا في اللابو 1 هي لي كوموند متاعنا قبل ما نجربوهم على HDFS على الكلاوديرا بالفيرتيال بوكس. باهي، أول حاجة باش نمشي نحلو البلوك نوت متاعنا. باهي، أول كوموند هي DFS -help. هذه باش نشوفو الهلب متاعنا كل إذا استحقينا حاجة ولا ما فهمناش حاجة نعملو الكوماند هذه هناك كل شيء موجود عنا. باش نحل لي دوسيي متاعيني نعمل DFS-ls. هذه باش توريني لي دوسيي متاعيني الكل لي موجودين. وكيف نحب نعمل دوسيي جديد ما عليه كان نعمل DFS -m ونعطيه اسم وين باش نسجل الدوسيي متاعي. باش هنا DFS -m باش نسجلو في اليوزر اسم الدوسيي L2DSI. كيف نحب نعمل فيشي مش دوسيي معندناش على HDFS ديريكت نعمل فيشي، لازمني نعملو على لينكس بعد نرفعو لل HDFS. كي نعمل v تول باش تعملي الفيشي متاعي نعطيها الاسم متاعها. بعد ما نعمل الفيشي متاعي نرفعها لل HDFS، نعملها upload لل HDFS -input ترفع لي الفيشي متاعي اسمه make.txt لليوزر L2DSI للدوسي متاعي باش ترفعها لل HDFS. بعد كي نحب نشوف الكونتيني متاعها أنا ما هي مسجلة في ال HDFS لازم نشوف الكونتيني متاعها. نعمل DFS -text ونعطي اسم الدوسيي وين مسجلة الفيشي متاعي. هذه اش تعطيني تعطيلي الدوني الموجودين على الفيشي متاعيني. و DFS move from local هذه تعمل لي كوبي كولي من لوكال PC لل HDFS. يعني نحب نعمل كوبي من الفيشي هذه من لوكال PC لل HDFS متاعي. يعني DFS تعمل لي كوبي كولي للفيشي هذه للدوسي متاعي الموجود في ال HDFS. من بعد الكوماند open to file بال HDFS تزيدني الكونتيني متاع الفيشي هذه للفيشي متاعي هذه. يعني أنا نعمل باش نحب نزيد كونتيني للفيشي نعمل فيشي جديدة نكتب فيها حاجة الدوني ونعملها upload على HDFS وبعد نزيدها للفيشي متاعي نزيد الكونتيني للفيشي متاعي بالكوماند هذه DFS مع open to file اسم الفيشي متاعي باش نزيدو للفيشي وين مسجل الفيشي متاعي. والكوماند -cp تحول لي فيشي من HDFS path إلى HDFS path واحد آخر. يعني هذه الفيشي متاعي هذه مسجلة على path HDFS path باش نحولها لل path HDFS path جديد اللي هو هذا. نعمل DFS -cp اسم الفيشي اللي باش نحولها ومن بعد اسم الدوسي وبيان الفيشي اللي باش نحط فيه الفيشي الجديدة الباث متاعي. والكوماند -mv تحول لي فيشي الدوسي. يعني كيف نعمل DFS -mv باش تحول لي الفيشي هذه للدوسي هذا. والكوماند copy to local باش تعمل لي كوبي على اللوكال، يعني على اللوكال هوست. يعني من HDFS مثال للينكس تهبط لي الفيشي متاعي كوبي على اللوكال هوست متاعي. نعمل DFS copy to local
وانا مسجل الفيشي متاعي اللي نحب نهبطها. باهي، والكوماند جيت ميرج باش تهبط لي برشا فيشي، ما نبقاش نهبط فيشي على اللوكال هوست متاعي، هبط لي برشا مع بعضها. يعني نعمل هاش دي اف اس مع جيت ميرج وين الفيشيات مسجلين متاعي باش تهبطهم لي الكل مع بعضها فرد مرة. باهي، كوماند ار ام باش تفسخ لي دوسيي و بيان فيشي، نعمل هاش دي اف اس مع ار ام اسم وين مسجل الدوسيي بارك يكون هكا، باش تفسخ لي الدوسيي دو دي اس اي، نعطيه اسم الفيشي باش تفسخ لي الفيشي متاعي، تفسخ لي الفيشي متاعي هذي. باهي، باش نجربو الكوموند متاعنا خلينا باش نحلو الهادوب متاعنا ونجربو بالكوموند يتفي نشوفوهم كل واحدة اش تعمل، تكون براتيكمون خير. هذا الانترفاس متاع الكلاوديرا متاعنا الهادوب. باش نحلو التيرمينال ونبدو نطبقو في الكوموند متاعنا، هاو التيرمينال متاعنا وين نلقوه لنا. حل التيرمينال متاعي، قلنا أول كوموند اللي هي مؤهل، أعطيني اللي كوموند اللي نسيتهم أو بيان كتبتهم بالغلط ما نفكرهمش، نشوفوها هي الأولى اش تعطينا. هاي دي اف اس مؤهل، هاي بين تخرجلي تولي كوموند متاعي بالديسكريبسيون متاعها بكل شي اش تعمل واش متعملش، كل هذوما لي فونكسيون متاعنا لي كوموند متاعنا. باهي، نبداو توا. قلنا باش نشوف لي الدوسيي متاعيني وين مسجلين في الهادوب متاعيني، نشوف اساميهم بال دي اف اس مو ls. قبل خل نشوف لي دوسيي اللي مسجلين على لينكس نشوفهم بال ls، هذوما لي دوسيي متاعيني اللي مسجلين على لينكس. توا كنطبي كلير باش نفسخ، بعد هاش دي اف اس موا ls سباس تعطيني لي دوسيي اللي مسجلين في ال HDFS اللي هما هاش بيج سولار تامب يوزرز بار، كل اللي مسجلين في ال HDFS. أنا باش نعمل دوسيي جديد بالمهم كدير، يا نعمل هاش DFS وموا كدير and slash تامب، يعني برضه نسجلو في التامب and slash نعطوه مثال DSC. سي بون سجلي معليك، أنا باش نشوف في الدوسيي اللي مسجلين متاعيني نعمل HDFS موا ls تمام. جاب لي الدوسيي اللي انا عملته اللي مسجل اللي هو DSC هادوب يرن هايف، هذوما مسجلين من قبل. ما الدوسيي اللي سجلته انا تو باسم DSC، هنا عملت كوماند هذه هو باش نسجل نعمل كرياسيون متاع دوسيي جديد اللي هو DSC. هنا في التامب تسجل لي. قلنا باش كي نعمل فيشيي بالفي اي، كوماند في اي تعمل لي الفيشي، مي تعملهولي على لينكس بعد نرفعه انا للهادوب، خاطر في الهادوب ما عنديش كوماند تعمل لي فيشي ديريكتمون على الهادوب، ما نجمش نكتب على الهادوب. نجربو في اي، نعطي اسم الفيشي اسمه كامل .txt او بيان تحللي ديريكت باش نكتب على الفيشي. هادي نيو فايل نتاعي يجي، ما نجمش نكتب على الفيشي متاعي جامي نجم نكتب إلا إذا طبيت insert. شوف هنا ظهرت لي insert،
إذا طبيت insert نولي نجم نكتب على الفيشي متاعي n'importe quelle fois. وكي نحب نسجل أنا بالطبيعة نسجل على الفيشي نخرج يعني سي بون نسجل نعمل إيشاب دو بوان دبليو شوف مرات جاني دو بوان دبليو ونطبي أونتري سي بون الفيشي متاعي يتسجل. توا باش نعملها أبلود قلنا باش نعملها أبلود يلزم نعمل HDFS مع بوت اسم الفيشي وين باش نحطها في الدوسية وين باش نحطها. أنا لنا عندي HDFS مع بوت اسم الفيشي اسمه مالك .txt وين باش نحطها في التامب MP وين في DSE طبي انتري سي بون هي تو نورمالمون سجلت في هادوب في تحت دوسي DSE نمشي نشوفها هنا كوماند DFS نكتب من سكيل لازم DFS moins ls tmp DSE ونشوف اش فيه DSE دوسي متاعي بالطبيعة. هاي الفيشي سي ديجا اكري وتسجل تحولت لي سي بون هذه الفيشي متاعي. بعد قلنا باش نشوف نعمل شو للكونتيني اللي في الفيشي لازم نعمل HDFS موان تكست نجربها HDFS نكتب من سكيب قلنا HDFS موان تكست وين مسجلة مسجل في دوسية TMP DSE اسم الفيشي mail.txt طابي انتري. هذا الكونتيني متاع الفيشي اللي انا تو كتبتو فيها عمل لي شو لها. كوماند اللي من بعدها اللي هي move from local. الكوماند هذه move from local قلنا باش تعمل لي كوبي كولي من لوكال بي سي لل HDFS يعني من لوكال بي سي لل HDFS كوبي كولي. يعني انا باش نعمل فيشي نعملها كوبي كولي في الهادوب يلزمني نعمل فيشي جديدة في اللوكال بي سي اللي هو لينكس كان نخدم عليه. يعني نمشي نعمل كرياسيون تاع فيشي جديدة نعمل كرياسيون تاع فيشي جديدة وقلنا بالفي يو نسميها مالك 1.txt طابي اونتري قلنا يحللنا نعمل insert باش نبدأ نكتب مالك وزياني نطبي إيشاب دو بوان WU طبي انتري سي بون. توا نمشي نجرب نعمل الكوبي كولي من لوكال بي سي لل HDFS طبي HDFS وموا move from local نعطيه اسم الفيشي متاعي اللي هي مالك .txt مثال وين نحب نحطها تو ديريكت على الدوسي تامب TMP منحطهاش على DSE باش متحصليش كونفيزيون. طبي انتري سي بون. نمشي نشوف اسكو فريمون عملتلي كوبي كولي في
هادوب ولا نعمل HDFS موان ls tmp ونشوف. هاي عملت لي الفيشيه متاعي اللي هي عملتها توا انا على لينكس اللوكال هوست متاعي اللوكال وبين اللوكال بي سي متاعي. عملتها انا توا فيشيه جديده وعملت لها كوبي كولي في الهادوب. هذا الدوسيه اللي عملته من بكري وهذه الفيشيه متاعي. به توا نمشي نشوفو الكوماند اللي بعد الكوماند هذه اللي هي open to file. الكوماند هذه قلنا تزيدني الكونتيني نتاع فيشيه جديدة. الفيشيه قديمة مسجلة في HDFS. باش نعملو يلزم نعملو فيشيه جديدة نكتبو فيها اللي باش نزيدوه للفيشيه القديمة. يعني نمشي نكتبو شو نعملو في اسم الفيشيه الجديدة مثال نسموها te.txt طابي اونتري تجيني نعمل insert نبدأ نكتب الأرقام. نعمل insert .wq هاك سي بون. توا باش نعمل لازم نكتب HDFS موان open to file. اسم الفيشيه متاعي te.txt وين باش نزيدها أنا قلت نعمل اسم الفيشيه واسم الفيشيه القديمة وين مسجلة باش نزيدها الكونتيني تاع الفيشيه متاعي الجديد. أنا عندي الفيشيه القديمة المسجلة تحت دوسي تامب LDC. نعم tmp DSE اسم الفيشيه مالك .txt طابي انتري. سي بون. باش نشوف انا الكونتيني ولا نعملو كوماند موان تكست نشوف اسكو الكونتيني فعلا تزاد ولا. نعمل HDFS موان تكست اسباس tmp tsE مالك .txt طابي انتري. بالطبيعة هاني زدت لي اللي أنا كونتيني الجديد اللي كتبته في الفي زدتولي بالطبيعة للفيشيه القديمة متاعي تسجل. بعد تالي نمشي نشوفو كوماند موان سي بي هذي قلنا اللي هي باش تهزلي فيشيه من باث HDFS الباث HDFS واحد آخر. يعني أنا عندي فيشيه exist في باث HDFS هذا نحب نحولها لباث HDFS واحد آخر نحولها بالموان سي بي. في المثال في الأبن تو فايل الفيشيه هذه كانت موجودة في اللوكال بي سي مكانش موجودة في HDFS. هذه موجودة في HDFS باش نحولها لباث آخر موجودة في HDFS. نمشيو نجربوها. أول حاجة نعمل فيشيه جديدة مثال نشوف الصحة DFS موان ls. شوف الدوسيات اللي أنا عندي التامب. نمشي نسجل في اليوزر مثال نسجل فيه فيشيه ونحولها. مثلا نعمل فيشيه في اليوزر وبين نشوف عنديش فيشيه في اليوزر نعمل HDFS موان ls
يوزر نطبق نشوف ايش عندي. ما عنديش في شيء. شوف الهاش دي اف اس مو اليس. شوف الطامب ما عنديش رجلين اخرين نحولهم. عندي في شيء مالك واحد بوينت اكس تي حولها للدي اس اي. هاش دي اف اس موان سي بي. هنا في شيء متاعي هنا مسجلة في التي ام بي اسمها مالك واحد بوينت تي اكس تي باش نحولها للتي ام بي دي اس اي. نطبق اونتري ونشوف اش باش يحصل. يعني no such file or directory. يعني نشوف اسكو انا عملت هذا الصحيح ولا لا. نشوف به نعمل هاش دي اف اس ملك واحد بوان نثبت فيها تامب. لا نعمل دي اف اس موان سي بي انت سلاش تي ام بي انت سلاش مالك واحد بوان تي اكس تي. وين باش نسجلها؟ في تي ام بي دي اس اي انت سلاش تابي اونتري. نورمالمون سي بون تحولت من الباث هذا للباث هذا. المشكلة اللي كانت عندنا اللي ملقاهاش الفايل متاعو في الديركتوري اللي هي الانت سلاش. عندي انت سلاش ناقص مكتبناش. شوف اسكو تحولت سي بون ولا. نعمل هاش دي اف اس موان اليس تامب دي اس اي هاد انت سلاش. ونشوف تو اش عندي فيكم في شيء. وي افكتيفمون هاي الفيشي يعني تحولت لي من الباث اللي كانت موجودة فيه هذا. كانت موجودة تحت التامب ولات موجودة تحت التامب في الدوسيي دي اس اي. به بعد نمشي نشوفو الكوماند الأخرى. الكوماند الأخرى هي الموان في. الموان في هذه تحول لي فيشي الدوسيي. يعني الكوماند هذه موان في تحول لي فيشي الدوسيي. فيشي الدوسيي يعني هذه كانت من الباث اتش دي اف اس. هذه اش تحول لي الفيشي هذه الدوسيي اخر. نمشو نجربه. نمشو نحولو. عندي نحولو الفيشي مالك بوينت اكس تي للتامب. نعمل هاش دي اف اس موا ام في اسم الفيشي وين موجودة تي ام بي دي اس اي مالك بوان تكست. وين نحب نحولها؟ نحب نحولها للتامب انت سلاش تي ام بي انت سلاش تابي اونتري. ونمشي نشوفها تو اسكو تحولت ولا. نعملهاش دي اف اس موان اليس انت سلاش تي ام بي انت سلاش نشوف اسكو موجودة فيه ولا. وي هاي فيشي هذي حولتها توا من دوسي تامب دي اس اي. كانت موجودة في الدوسي دي اس اي تحت.
التام تحولت لي ولات موجودة كان في التام مع دوسي DSE. به توا باش نمشي نشوف الكوماند اللي بعدها، كوماند ما كوبي تو لوكال. الكوماند هذي تعمل لي كوبي من الفيشي من .txt على اللوكال هوست نتاعي. باش نجربه dfs moins copy to local الفيشي نتاعي وانا مسجله في tmp dsc .txt tapé entrée. قال لي ما كوبي تو لوكال هنا. باهي شوفوا احنا واش عملنا دلوقتي. dfs moins copy to local copy to local هنا copy to local. عندي سي minuscule copy to local ونصرفه بالسي تابي انتري. طيب قالي مالك .txt ما مش موجودة. hdfs نعمل مالك واحد .txt باهي فايل exist تقولك يعني باهي نمشي نعمل فيشي جديدة نسجلها في التام DSC مالك .txt خاطر الفيشي هذي ديجا exist في اللوكال هوست. باهي توا باش نشوفو الكوماند اللي بعدها اللي هي get merge. الفيشي الكوماند هذي نزل لي برشا فيشي مع بعضها في فيشي واحدة، بليزيور فيشي مع بعضها في فيشي واحد. باش نعمل dfs ما get merge الفيشي متاعنا وين مسجلين في tmp /dsc/2 اسم الفيشية الجديدة اللي بس تسجل فيها الفيشيات وكل نهبطهم مع بعض نسميها .txt tapé entrée. لازم نعمل بوان به نمشي نشوفهم هبطوا ولا نعمل الاس. نشوف الفيشي متاعي الفيشي متاعي هبط لي كل شيء. باهي توا نشوفو اخر كوماند اللي هي rm اللي هي تفسخ لي قلنا. نشوف tmp اش عندي نعملهاش dfs مع ls ديسي tmp اش عندي موجود. عندي DSC هذا نخدم عليه، عندي الفيشي مالك واحد .txt. فسخو الدوسي ولا كيف الزوز فسخو الفيشي هذه موجودة dfs مع ls مع tmp اسم الفيشي مالك واحد .txt.
باش نشوفها اسكو مازالت موجودة ولا. نعمل هاش دي اف اس دي اف اس وعلى سي تي ام. وي مازالت موجودة. علاش ما فسخليش؟ نجربو نفسخو الدوسيي ديال سي. هادي دي اف اس ديال سي. انا ما عملتش توا كيف جيت نفسخ ما عملتش موا ارام، ما عملت موا اليس يعني باش يافيشيلي كونتيني لي فو استعمال موا اليس تافيشيلي الموجودين في الفيشي ولا الدوسيي الموجودين في الديريكتوري نتاعي، مش الكونتيني نتاع الفيشي. يعني انا لازم نعمل موا ارام موا ارام تي ام بي هذاك واحد موا تي اكس تي توا واش تفسر. قالي ديليت. نمشي نشوف اسكو مازالت اكزيست ولا. شوف في تي ام بي اسكو مازالت موجودة ولا. ما بقاتش موجودة، تفسخ ما بقاتش موجودة منها. باه توا كملنا لي كوموند نتاعينا، ان شاء الله نتلاقاو في اللابو الثاني الجمعة الجاية ان شاء الله.